أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام
اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا
إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد